السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله. مرحبا بكم في لا فيديو تاع اليوم. كما راكم تشوفوا هنايا جبت لكم اليوم حاجة حلوة. جبت لكم تشيز كيك على شكل طارت، بلا فور بلا طياب بلا حتى حاجة، وحاجة سهلة وبسيطة يقدروا حتى البنات المبتدئات يديروها، ولا هكا لي جون في، ولا تمدوا البنيات الصغار يخدموها، بصح تحت اشرافكم. البنات يحبوا يديروا هذو الحوايج. ونزيدوا نديروا الطريقة تاع تقطيع الفواكه للديكوراسيون. نبداو على بركة الله. هنايا واش درت هذا الجاتو تاع الشوكولا محشي بالشوكولا. تقدروا ديروا اي نوع، انا درت هذه لا مارك شرشال. درت ورحيته. المهم كيلت 3 كيسان تاع 200 مليلتر باش يجيني في المول هذاك تاع ما نعرف فيه 23 ل 25 سنتيم هكاك، باش يجيني قد في المولاتارت اللي يجي شويه مش الكبير طول. المهم يكون فيه من 23 حتى 25 سنتيم. كيلت 3 كيسان تاع 200 مليلتر. لكان درتو كاس تاع 220 نقصوا تما ديروا 2 كيسان ونص، ولا ما تعمروش الكاس. من بعد واش زدتلو 2 مغارف تاع المرغرين. حنا المرغرين تاعي كانت بخاس كذايبه، تما كانت على برا وسخون الحال، كانت بخاس كذايبه. لكن شتو المرغرين تاعكم جامده ذوبوها شويه. درت 2 مغارف كبار معمرين، تما 2 مغارف كبار معمرين ذوبوهم وخلطوا بهم. انا درتها كيما راهي. من بعد زدت لها 2 مغارف كبار معمرين تاع الشوكولا اتارتيني، بما انه الكاطو تاعي محشي بالشوكولا. تقدروا ديروا اي نوع تاع كاطو عندكم. الشيء هذا الكاطو كيعاد محشي بالشوكولا يجي فيه كلي كريمه هكا، اي تعاونوا باش يتلم. لكن درتو كاطو ساك لازمكم تزيدوا له المارغرين حتى يتلم، والشوكولا اتارتيني حتى يتلم. وما تنساوش بلي كيعاد محشي بشوكولا تجي فيه شويه حلاوه. تما ما كثرتلوش بزاف الشوكولا اتارتيني. لكن درتو كاطو ساك وشدوه ما تلملكمش، تزيدوا له شويه تاع الشوكولا اتارتيني حتى يتلم. كما كنتوا تشوفوا فيا كلميتو بين يديا دار لي. مهم هي تجي شويه عجينه يابسه بصح يتلم، تحسوه باللي طم مع بعضه. من بعد وليت فرغته في المول. انا درت المول هذا ديمونطابل. نحيت غير ولا سارسو ولا واش بغيتو، نحيت غير سارسو برك درت فيه ودرته في صحن وفرغت فيه. انا هذا المول تاعي مولا كيك اللي يجي مثقوب في الوسط. انا وليت نحيت غير سارسو ودرته كيما راكم تشوفوا هنايا. حكمت عبصت عليه بالكاس، على الاول درتو بيدي وطلعته شويه في الجوانب وعبصت عليه بالكاس، ضربت مليح شتو حكم لا فورم. ما درتو في فريجيدار ما والو، جوست درتو حكم لا فورم. لكن شتو بلي كي خدمتوه هكا ما بغاش يشد لكم لا فورم، وليو نحيو وعاودوا زيدوا له شويه مارغرين ولا شوكولا حتى يحكم روحو مليح. من بعد خليته يبرد شويه، رحت الخليط هذا تاع لاكريم تاع الجبن. واش درت 2 بواط تاع الياغورت. ديروا اي جو تحبوا، لانه تشيز كيك كيما معروف يجي فيه الجو تاع الفواكه. الاكثريه يديروا له الفوق ناباج تاع الفواكه، ولا يديروا له صوص تاع لي فخاز. ولا انا درت الجو فخاز، درت 2 بواط تاع ياغورت جو فخاز، وزدت معاه بنفس لا بواط كيلت 2 كيلات تاع لا كريم شونتيي غبره شونتيي. لكن رايحين ديروه شوكولا، حاولوا انكم الياغورت ديروا الجو تاع نوات كوكو باش ما يجيكمش الجو مختلف. لكن رايحين تقرنيوها بالشوكولا من الفوق. لكن راح تقرنيوها بلي فخوي كيما درت انا. ديروا جو تاع الفخاز عادي. من بعد طلعت هذاك الياغورت مع لا شونتيي وزدت له 10 بورسيون تاع الفرماج، 10 قطع تاع الجبن. اي فرماج بغيتو يصلح. طلعتهم عادي بالباتور. من بعد وليت فرغتهم في المول تاعي. انا علاه درت في الكاس، كيلت في الكاس، فرغت هذوك 2 بواط تاع الياغورت في الكاس وشفت وين وصل الاخر تاعهم.
الكيل تاعهم، ودرت نفس الكيله تاع لا بودغ شونتيي. المهم نفس الكيله تاع الياغورت ديروها نفسها تاع لا بودغ شونتيي باش تجيكم شاده روحها. وزيدوا لها 10 بورسيون تاع الفرماج. الا كان ما تشتيوش الكو تاع الفرماج قوي ديروا غير 8 بورسيون. من بعد وليت هنا هذه لا بارتي راني ما صورتهاش تاع درت لها بالكوبات مشرشف، درت لها هكا خطوط من الفوق. تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش لاني راني غطيتها بفروي. من بعد وليت درت بالمول راني خليت شويه تاع لا شونتيي. درت غلطه اوليو نحكم ندير الشكل تاع القلوب نخدمو بلا شونتيي الساع هو الاول. من بعد نولي ندير درت هنا كونفيتور تاع لي فخاز. ندير الكونفيتور تاع لي فخاز. انا وليت درت الكونفيتور تاع لي فخاز درتو في المول وخليته. من بعد ولا مشالي مع هذوك الخطوط تاع لا شونتيي. نتوما لا كان بغيتو ما يمشي لكمش كيما هكا وثاني ديروا اي كونفيتور بغيتو فخاز ولا. انا درت له تاع لي فخاز ودرت تاع التشينا. تاع التشينا مسحت به لي فخوي هذولي درتهم من الفوق باش ما يكحلوليش. وتقدروا ديروا لا جولي يعني مش حاجه اللي تقدروا تخليو لا غارنيتور تقدروا ديروها تبرد وتخليو لا غارنيتور هي الاخرى. بعد ديروا هذاك الكونفيتور مثلا تاع مشماش ولا تمسحوا به لي فخوي من الفوق باش ما يكحلولكمش. لكن شطوها رايحه طول ديروا لها شويه تاع لا جولي ذوبوها ومسحوا بها لي فخوي تاعكم باش ما يكحلوش. انا واش درت هذوك القلوب تاع لي فخاز. من بعد وليت دورت لهم تو توغ بلا كريمه شونتيي باش يحكموا ما تروحش لا فورم تاعهم. ولا تقدروا تخليوها كيما راهي ديروا لها غير كونفيتور تاع لي فخاز برك من الفوق وهي راهي واجده. هنا القشور تاع التفاح كيما شفتوا درت به اون فلور. حكمت قطعتها دائري شكل دائري كامل نحيتها. بعد حاولت اني نشكلها على شكل ورده حطيتها غارنيت بها. انا درت حمراء هنا راني قطعت صفراء باش تشوفوها. وهذا شويه تاع الخوخ باش تحصلوا على الشكل هذا تاع هكاك اللي ورقات في بعضهم وتحطوهم هذا الشكل. هذه هي الطريقه اللي ديروا بها. دوك نزيد نعاود ندير لكم واحده اخرى. هو ربع تاع حبه تاع تفاح ولا خوخ. المهم حاجه اللي حابين ديروها يا تفاح يا خوخ. هنا هذه الطريقه تاع ديروا براج يجيو شكل تاع جناح هكا تحكموا تبرجوا بصح ما تقصوش كامل. من بعد توليو تحركوهم هكا يجيو الشكل هذاك اللي جناح. الشكل هذاك الاول راني استعاودته هنايا ربع تاع تفاحه ولا ربع تاع خوخه تحكموا ديروا كي تمشيو له كامل بالشكل هذاك ديروا كلي شكل تاع وريقه. من بعد تمشيو وتنقصوا وتحاولوا انكم تقطعوها حتى للاخر باش تسيباريوها على بعضها. من بعد دزوا هكا بصبعكم يتسيباراو على بعضهم ويجيو الشكل تاع ورقه. هذا هو الشكل اللي موالفين يديروه في لي طارت هكا اللي تشريهم الباتيسري ولا. هذا هو الشكل تاعها هكا يجي. هي لو كان تكون تفاحه شاده روحها تجيكم اسهل. انا الخوخ جاي شويه طايب عليها جاني شويه واعر الخدمه بصح هكاك وجا الشكل تاعو مليح. هنايا شوفوا الكونفيتور كيفاش دار. نتوما واش ديروا اطبعوا بالمول. من بعد فوتوا له كامل ديروا دي غوزاس هكا بلا شونتي بهذيك لا كريم شويه بركونتيتي صغيره درتها في لابوش ادوي. هنا باش ما نزربش نجبد لابوش وكلش حكمت حطيت القلوب هكاك. من بعد مشات لي هنا درت شويه كونفيتور تاع التشينا مسحت به لي فخوي تاعي ما كحلوا ما والو قعدوا كيما راهم. كيما قلت لكم لا كان ما عندكمش ديروا عسيله ذوبوها ولا كونفيتور تاع مشماش ولا لا جيلي ومسحوا بها لي فخوي باش يبقاو محافظين على الشكل. ودرت لها شويه تاع العنب توتوغ. تقدروا ديروا كلاصاج تاع شوكولا ولا كلاصاج تاع شوكولا ميغوار. راني درتو شحال مره في لاشين نحط لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف ولا للضوء اللي تجي فوق لا فيديو تلقاو لي فيديو اللي فيهم تاع الكلاصاج ميغوار. هزوه الا كان بغيتو ديروه فوق تما ديروها كامل شوكولا كما قلت لكم. برك اذا درتوها شوكولا ديروا الياغورت تاع نواد كوكو ولا تاع بنان حاجه اللي تمشي مع الشوكولا وقرنيوها بالشوكولا كلاصاج الشوكولا ميغوار من الفوق وهي راهي واجده. وكش ما ديروا لها دي موتيف تاع شوكولا تجيكم هايله تجيكم كو شوكولا. هذه رايحه الكو تاع لي فخوي. هذه هي لا غيسيت تاعنا اليوم سهله وبسيطه ان شاء الله نكون وصلتها لكم على اكمل وجه. مع الصيف نحبوا غير حوايج باردين وهكا ساهلين. لحقنا لنهايه لا فيديو. الى اللقاء الى فيديو قادم باذن الله. سلام.